كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كيف دايرين مع الصحيحه؟ اليوم البنات ان شاء الله كيف ما العاده جبت لكم واحد الوصفه جديده، واحد الحلوه ما كطيب ما والو، يعني كما نقولوا بارده بالشوكولا. فيها غير الشوكولا، المكون الاساسي عفوا هو الشوكولا. المنظر ديالها كيجي جميل بزاف بزاف البنات، وكتجي الصراحه بنينه والشكل ديالها راقي، فما فيهاش بزاف نتاع المكونات. عندي هنا شوكولا بلون، يعني شوكولاط ابيض. عندي انا هنا 200 غرام. يعني بيان سور لا كنتو غادي ديروا كميه كبيره، غادي ديروا الشوكولا على حساب نتوما شحال باغيين. انا هنا عندي 200 غرام. عندي هنا واحد الحبيبات نتاع لي نوازيت، حمرتهم غير شويه في المقله كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. اللي ما عندهاش النوازيت دير اللوز، واللي ما عندهاش اللوز تقدر تستغنى عليهم بجوج ماشي مشكل. وعندي هنا شوكولا براليني، غانا شوكولا براليني. شوكولا براليني شريتها واجده، ذوبتها، زدت عليها لا كريم فريش كيف ما العاده، ويعني وشويه نتاع زبده. 200 غرام ديال الشوكولا براليني، زدت عليها تقريبا نص كاس نتاع لا كريم ليكيد او كريم فريش، وزدت عليها معلقه زبده وخلطتهم وخليتها تبردت، كتجي بنينه. وعندي هنايا العجين ديال التمر او بات داموند، عجين التمر. وعندي هنا هاد لي بيغل باش غادي نزين، وعندي هاد المول باش غادي ندير الوريضه اللي كنزين بها. فهادو هما المقادير. عندي هنا هادو الحوايج اللي غادي نحتاجهم. بالنسبه للمول، المول خاصكم ديجا تكونوا درتوه في الكونجيلاتور يكون بارد. انا اول حاجه غادي نديرها، غادي ندوب الشوكولا ديالي حمام مريم او بان ماري على هذا الشكل. نديروها كما العاده كما كندوبوا الشوكولا. فوالا البنات، الشوكولا ديالي دابت على هذا الشكل. دونك انا غادي نبقى نحركها شويه، نحركها حتى نقدر ندير فيها صبعي، يعني نحسها دافيه. وعاد غادي نولي نرجعها فوق يعني الحمام مريم، نولي عاود نسخنها واحد شويه مده نتاع 3 دقائق ولا هكذا، باش كتجينا الشوكولا ديالنا كتلمع. المهم انا غادي نبردها هكا شويه، وغادي نولي نرجعها فوق الحمام مريم، عاد غادي نخدم به. كي دابت لي الشوكولا تاع البنات كيما درت لها، بردتها ووليت ذوبتها. دركا غادي نزيد عليها تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الزيت، معلقه كبيره، وغادي نولي نخلط على هذا الشكل. فوالا، وغادي نبدي ندير يعني نشكل الحلوه ديالي. فالشوكولا البنات من الاحسن، كاين اللي كيذوبها في الميكرووند، ولكن من الاحسن نذوبوها يعني في حمام مريم. الشوكولا البيضاء كتذوب يعني كما نقولوا في الساع، ومن كنديروها في الميكرووند كتحرق لنا الا غفلنا عليها كتحرق. دونك من الاحسن نديروها في حمام مريم. فوالا البنات على هذا الشكل كتجي كتلمع. دونك كيما قلت لكم البنات، المول ديالكم خاصو يكون ديجا في الكونجيلاتور باش يكون بارد. كي نديرو فيه الشوكولا تجمد لنا سور بلاص. دونك غادي نبداو نشكلو. هذا هو المول البنات اللي استعملت انا، مربع. بالنسبه اللي عندها مدور ولا تستعملوا ماشي مشكل، فانا هو اللي استعملت صغيور. درك شنو غادي ندير البنات، غادي ندير شوكولا براليني. درنا الشوكولا براليني في هاد لاباش باش تسهل عليا الخدمه، باش نعمر لي مول نتاعي. فوالا البنات، درك غادي نبداو نعمروا المول ديالنا. غادي ندير هكا، فوالا من هذا الشكل. نعمر المول ديالي كامل بالشوكولا. فوالا غادي ندير هكا، نحاول نعمر كامل المول ديالي على هذا الشكل، يتلبس لي كامل. فوالا
الشكل. في البنات غير سعفوا لي المول نتاعكم على هذا الشكل البنات. وغادي دركا نقلبه هكذا، وغادي نخليه كامل هذيك الشوكولا تهود الزايده على هذا الشكل. فوالا نولي نقلبه، وغادي ندخلها البنات الكونجيلاتور يحكم شويه روحه، ونولي نخرجه ندير له دوزيام كوش نتاع شوكولا. فدرك انا غادي ندخله يعني الكونجيلاتور. وبطبيعه الحال البنات انا ما غاديش نرمي هاد الشوكولا ديالي، غادي نولي نرجعها في الكاسرول ديالي على هاد الشكل. بالنسبه للبنات اللي ما عندهاش هاد الورق تاع السيليكون او هاد السيلفات فماشي مشكل، تقدر تستعمل يعني ورق الطهي. واللي ما عندهاش ورق الطهي وكان عندها الرخامه فتا الرخامه كتجي سهله. دونك البنات بالنسبه للتزيين يعني غادي نستغلوا الوقت اللي راها كتجمدنا فيه الشوكولا ديالنا. غادي نوريكم كي ندير هذوك البريضات باش كنزين هاد الحلوه ديالي. فانا كناخذ هنا لاباط داموند او عجينه اللوز، شريتها واجده، نكورها هكذا كبابرات، نحاول انني نخدمها شويه ما بين يدي باش تطلق، ونديرها في هاد المول. انا عندي هاد المول البنات. بالنسبه لي ما عندهاش ماشي مشكل، تقدر يعني دير اي مول عندها باش تزين كيف ما تقدر، يعني زور غير تزين عفوا غير بخطوط هكا نتاع الشوكولا كحله من الفوق ماشي مشكل، ولا هكا شويه نتاع بيستاج ولا ماشي مشكل. يعني كل وحده دير تزيين على حسابها. دونك كيف ما كتشوفوا الورده كتخرج زوينه، نثبتها نحطها هنا. وغادي ندير معاكم واحده اخرى على هذا الشكل، نحاول نتكيو عليها. فوالا يخرج على هذا الشكل. على البنات كيجي الشكل ديالها زوين. وغادي نزيد ندير لها يعني واحد البيرل او حجر فضه من الداخل على هذا الشكل باش تجيني زوينه على هذا الشكل البنات. وغادي نزين بها الحلوه ديالي. فوالا البنات وليت جبت المول نتاعي. دونك غادي نولي كيما قلت لكم ندير دوزيام كوش على هذا الشكل كما الاول. فوالا كي كيكون البنات المول بارد كتلصق عليه الشوكولا في الساع. فغادي نقلب نعاود نخليه مهود كامل الزايد بهذا الشكل. البنات راكم تشوفوا كيما هكا. نحاول نهود الشوكولا حتى التالي نتاع البول نتاعي على هذا الشكل، ونخليو الزايد يهود. فوالا صايي البنات، ونوليو عاود ندخلوها كونجيلاتور تحكم روحها. دروك البنات كيف ما كتشوفون بعد ما جبدت لي الشوكولا ديالي واحد شويه عاود كنبدي نعمرها بهذيك كانا الشوكولا اللي قلت لكم شوكولا بخليني على هذا الشكل البنات.
ونديرو النوزيت لداخل. بالنسبه لي كما قلت لكم ما عندهاش ماشي مشكل تستغنى عليه. او دير يعني لوز. فانا حمرته غير في المقله البنات شويه وصافي بهذا الشكل. دركا غادي نولي البنات ندخلها شويه يعني تحكم روحها في الثلاجه. عاد غادي نزيد نغطيها بشوكولا بلون البنات. غادي ندخلها كونجيلاتور تبرد. دونك البنات من بعد ما جمد لي حتى الكاناش ديالي انا غادي نزيد واحد الطبقه نتاع الشوكولا خفيفه وصافي باش غادي نبلع يعني هاد لي كاري تاعي. نحاول هكا نفوت. في البنات كيف ما شفتوا ساهل ماهل ما فيش مكونات صعيبه وكيجي البنات رائع. المنظر ديالو جميل وحتى البنه كيجي بنين كيجي كيما ديك الشوكولا اللي كتباع برا. نخدم بهذا احسن لا سباتولا هادي. دونك البنات غادي نولي ندخله يعني الكونجيلاتور باش كيما نقولوا يبرد يحكم لافا. نحاول نمسحو في الوسط هاد الشوكولا الزايده. فوالا البنات دركا غادي ندخله يزيد يبرد لي واحد شويه يعني الشوكولا تنشف ونتلاقاو يعني من بعد ما انا غادي نزينو كيف ما وريت لكم بهاد الوريضات. نتلاقاو ان شاء الله. دونك البنات فوالا لو ريزولطا نتاع الكاطو نتاعنا تاع نهار اليوم. هذا هو الشكل ديالو النهائي. كيجي الصراحه زوين بزاف البنات كيف ما كتشوفوا المنظر ديالو رائع وراقي بزاف. فنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وما تنساوش البنات تخليو لي لايك ولا كنتوا اول مره كتدخلوا القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال القناه ديالي. فمبقى لي نخليكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده والسلام عليكم.